سمعت بعدين غير أتتحدث كذا حكي مفكري نأخذ عيني ألف سبل ودم مسيلوني نجرات يبوني وطن يا نفسي ودي أعطي فارسري لا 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 هلو سلكي يا بجدي أسألكم قمرة الدربش مرة مرحبا أو أصلي فتوى معك أصل عرك فدو بتعمل عركي فدو معلهم كم ذا خبرك زريع أنت يا أخوي أنت زعيم دحمن ده بيش هذا قبل كاميرا دي حاول كاميرا زري يا من كاميرا هسيني أريح قبل مرة خمسة قريب كتير راح أقدر شوية ده bisa أبو سر مراتي بلا يا ده بيش هذا قبل كم تجري حشني كمل أجل تقصي يا أخوك هيدا جابتها عن زاربي عملت أيوة على كنا بلا وعلقوا حجاب يا الدنيا مزعي ما دايما دونارو نمسك أنا راس راس يدسوت جيم برتا ناين حكم بر ميلا kamu gue sih kan kamu kamu nggak segala malak نعم تمسي anda tuh nyasar سمعني أتعرفني أنا bal itu belum main rekam tuh ada mah أصل عارك تعرفك هذا نعهندو نعم تعرفني aku milih ya Fra ده ما نفسها حابزي متأخص لمتى نسوي كل كذا no شي أكاش milih lagi أريد ما تدعك يا نرمى ماشي انتهي ما أبو سودي أي دعمنا milih lagi نا ماشي تعملنا انت نورمال لحن اصل انت نورمال مدعمة بينا تمام بقى تعال انت ماشي جيبتر على كان انا كل شيء جيبتر يولين انا كل جيبتري تيك توك مش جيبتر على كمان كله لا هم تخيننا لا مسكين يا مسكين أملاح يا كلهم من تقبله قبله كاتن لك على هدو دون أرسنال سلسلة حراي بلو حراي أنت أمثلك أقول لك كيف ده قليل نخون نعم guys أما كنت تعرفون دبلك ولا متى قول كيان كوا حليفة يا مان never give up thank you so much أيد لي كاني ما تكوي حماق زارو كاتخون دبل يا مان دبل never give up thank you دبل guys إيه نفسي يودي إيه يلا تاتا غرفي دبل بجا ود الشرارة تزمت اسكدي متحاب اسكدي ثانك يو برو عندي الشرارة حوي تفيقني ود الشرارة حوي أغيم كاي خمسين جد بوش تعجزن من بزيت تفيقنا بوش دس ولن قبل لي دام بزيت ود الشرارة حوي بتيك توك تفيقني نافي غيا أنس كمس عني لما خلق التزبل دسم بلني شربا بلولو
أبي لها قاشبار قال سجنيتي وتكلم تعالى حقا زي أبي لهم سني ودباري جنب كرنانا أبي لهم سلامي كلاتكم فتحي شمكا أبرها لي كتين أنا مليون ساميل بعد وشي مليون ساميل 4 سمرات وليدة بارون تعبي ساها من تبال أبرها لي كتين بحال سجني توليدة أدي ساو عبي أبرها لي كتين تبال سمي بالنانا بيترا قتين منشون علنا يبلنا كتين يبلنا علنا شمكا لو نغرقا بس أقوى تفلت كوي شمكا توماس ديكون كان ياسا تولد بران تولد بران بهذا أو يتاتي حتى ركوي تولد بران معار نوي حنده أجمع ملون شمشمي أنا شماي ناسني ناي من الناس كل يكون لكم بشم دعم منتين كام وتنا أسيخة تولد بران دول كان يسقعر ما دي نوي حتى نقينا بزح بزيت كمل لك جن حتى كابا شنو أبزي دزبل النجار زرعه لك همنات كاسي أبزي ناي أبناي إمنت زلك يعني أملاخ دسيلنا حري كماي أوكي سجمي بلن منادوس كمزي قال أمنا هاي إلك هزار بس لسمع أخوة دسيل كانت زلك فغرس دسيل أبقى قراص إريا مسحابن قلنا لي يا مسحابن كلها يا بدو زاوتي يا مانس حابن ورقه تقي بجمنا اليوم لا تقول له تسولي له اجي انت مسلك كبر حوي ترى يعني زغان عاد من الشيخ تبونس بتحسب أن عليك تكون تخليها يعني حنا قرقنا أنا دايش سوا هو تسمو عين غلط يمك يعني ماشي سقاب زح مني حنا قرانا نقرا كاز زلي وناتو دزبل إن أنا امنت دلت كاب أملاخ مالتي بتنات امنت بتنات تخودو امنت أبدأ إلى أملاخ زلك أمنتنا حدث النمبر تخاتعها نسب سل زرتعها ونسب سل ويبسب سل استراتعها يكون يعني يا تبيونه استناتك فقريجن أو أملاخ زلك تجنزيبيو تبصعك عم سخا زكاة عنا برون أو أملاخ زلوا فقري تجنزيبيو نكلتي عادكم فقري تجنزيبيو خاني كلتي عادكم محرم من قد خمدوا لهم سل عزبكم دهاني كابزي مسمع سلدي سوا معكم أنا كوسن زخل مالتي كان فرادنبر سخابت كامنت بقالها نسخابت سو زعمنا بوش صبقالو أبتوشتي طبق إلى آتي خزارة بايدلني كابي مسيو كابي تبقيشو خمي نيرو جله مني نيرو خزارة بايدلني وي أبي نيرو تمنت خزارة بايدلني جن ببتزلنايو نعمنو منجدي أبززلنايو مسنا كل جيزة ولدنا مخبار سلزونه امنت كورد دخان سلزمس ولد دخان تخبر توين كخانت امنت تخبر توين كحوات كتخبر الله مالتي كل جيزة حوات تخبر كاني فلا لسلزي بلت امنت سلزي I appreciate I like it this way. Thank you so much. W ميلي guys. W ميلي. أنا قبل فوتو لما عند بقى ما عاد زخونة زربا ما عاد زخونة تعي زربا زاريو. This way يعني. دقاقي مريء أنا بالكاميرا بتوع قرات قليرني. So this way. كالي دقا حنتي مزمور دازم مركا يتيها. مزمور تيك توك أيوه. عندي كندك appreciate قبل. كم دس بلن كل جزء أنا بمسلم انتهي بالمسلكات لكن دينهم ولا دينكم حاجة ردياني كل جزء نفس وقفنا الناتو امنت هالو ردياني كابيو مسيو بخمي تفعالي امنت
بزح ابنت بخمي مسيو نحن نفلطنا قريبنا جن ولدنا ددس نحلنا ابنت نورس حكيمش عجي بس نورسو ما ولدنا دس نحلنا ابنت كاني فقر غنمرك لنا بس استفلا لي ابنت زلوا سبكوينا هنريو خلنا كاني التفقري بتعامل معي عبي يعني أنا أجي بتناتي هايمانوت حدا سلامي بتناتي هايمانوت نسخة كواتاليك وين كبتنات كهايمانوت حدا أنت وين بتناتو هايمانوت نفقر خزمر كله نعي دس يجيبلين يعني هنادو فقر يجزم له إزاي عمله تفاقر يجيب يعني تناتي خلا هايمانوت زي قاشش كاسي لا أي وري أي تاجر بقى عبدي تعشم دين فقدو هنا ولدنا ددت نحن الناس لنهيد سزلنا إزجاير أملاك أني إتي أين يكون هيمانوت أملاك يتفضل ده هني مسلمين ديو كريستيان ديو ولا هندي ديو بزح علىكو كرندا عملوا امندا بزح يدلو لذي جن امنت كوينو ولا جي بقى أنا قبل صغير بزح نقر على تدي أنا أجي أنا حن نقر على ناس قار عملاق دس لين ويلهم أنتم كم حسان كونكم زي تقولوا حسانات نباي يمسو قدوفو نباي يمسو سلازي كم حسان كونكا تزي قريب كاس من سماينات كاي كونتني الكامله يعني أجي أنا honestly أنا متعافين ببني جن تعش ميتهز point point يا تهز point هز كالي ده أنت إلا حند نجرنا عادي تبرهني كم أرثوذكس مثلا مالتي تبرهن أنا حق إتزار أرثوذكس يعني ما عتبين حالت جن قويت ناس يسألني أب قليلة أب كربا وخوينس يتسألني نيروس شعو أنا عند أملاخ أبوي أب قليلة نو أبرها وخوينس أب كجو تسألني نيروس دك مزامرتوس ملاخ متيوسي دك مزامرتوس عندها لهم نعاخا عند داس نزيهم دراعي وملاختي سلسة مالتي كلت ملاختي يا أخي أبي يعني أمبوبي أبلبي يوتوي سلسة أمم كوخا تسريتي قل كدومو أوكي تردأك نعم أملاخنا أنتهي لهم مسيلكم بحات إرس سكت أنا شو ما أذكره كويتاي هكذا قويتانا يرس كوسوس كيدوال بيأكل ميلي عب قدام مرحبا برازري لا أنت زرب ميلا حاول تقام له خميس قبرزي هو قويتانا يرس كوسوس عب قدانا عب إلياس إلياس حبسي تولد في إلياس قبلا لا تنبللنا حابن حيزوا أمو قالوا من مت يمم مشان إلياس مشان إلياس مت يمم ده شو تيوم دك مزامر دنتاي لهم أنو قويتانا نمشان إلياس نسا عند داسكم نسر حالكم يلومو هاي قويتانا غنداي لهم داي لهم ملسلي دعي وصلي أتعلم أبي نعم لكم ترى عملوا خيلهم تداس من تايدي لا عاد أملاكم ترى عملوا غيرهم هاي موزي أمس أرترك سيدة تحسلوا سمعن هذا فرد أكاندي أوكي عيتها وخند أصلي ناي كابر تروك زي فتوى لسه جمر قوي أنا تاي قريب من قوي واي فتوى عندي قوي نسا وما زيادة يكون عادي تبرهني أو سوا يدي فتوى أنت يا ريت برد كعجي تداس من سرحة ديا ولا داس أي تسرح مبالة أنا أبتي أرتدو تبرهن أنت مشرك داس مسرح بعد يكون شيء قويت أنا شيء نمن تايش عس نعم لكم ترى يملكوا نعم لكم ترى يقولوا له
ንሱ ስለዝኾነ ፈጣሪና ሚላ ዓርኪ ዋይ ዳሞ ንኻልእ ዳስ ሰርሑ ሕጂ ንኻልእ ዳስ ደይሰርሕሎም ከየስተማሰሉ ከይቆሩ ኢሎም ሓይሊ የብሎምን ገማ ንመን ዳስ ሰሪሖም ድዮም ዶንስ ከደኩር አሁን ፈልጥ አይም ገለጽ ቱን ነው ዶን ሓያል የብ ኣብ ሃይማኖት እትዎ አውጥና ሕጂ ሚል ስማዓን እንዶ እዚኣ ኣረኖ እንደ እዚኣ በምንያን እዚኣ መፅሓፍ እዚኣ ቅዱስ እምበር ናይ ዳስ ገለ የለን ኣነ ኣብዚኣ ሲ ኣይተውሓጠትለይን ከመይ መሲልካ ኣነ ኣሚበ ክኣምን ኣለኒ ምሽ እዎ በቃ ከምቲ ኣሚበ ክኣምኖ ዘለኒ ሕጂ እንድሕር ጎይታና ሲ ንሓደ ኣምላኽኩም ጥራይ ኣምልኹ ንሓደ ኣምላኽኩም ጥራይ ኣኽብሩ ካበሎም ዋይ